السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير يا ربي. اليوم هذا النهار هذا جايين عندي الوليد والوالده، ماما وبابا جايين عندي، وبغيت ندير الغدا وقلت نشاركو معكم غدا بسيط جدا، وقلت نشارك معكم داكشي عادي. غادي ندير، درت دابا دايرة الشفرجل تيتسلق، درتو في الكوكوطي تسلق واحد شوية باش غادي نعسلو، حيت غادي ندير اللحم بالشفرجل، غنخضرو بالشفرجل. ودابا باغا ندير واحد الزعلوك. البنات هاد الزعلوك هذا شديت الدنجال ودرتو فوق البوطه حتى تشوى، هو والفلفله ومطيشه، وانايا كنت مولفه تنقطعو ونطيبو هكذاك مقطع، ولكن دابا هاد المرة جربتو طحنتو وجربتو جا زوين. تنشوي هذيك الفلفله والدنجال ومطيشه، مطيشه ما شويتهاش، درتها عادية، وغادي نطحنو سميتو الدنجال والفلفله ومطيشه. انا غادي نطحنهم دابا ونرجع معاكم. البنات هو هذاك الزعلوك من بعد ما طحنته هكا تيجي زوين تيطيب، تيبقاوش دوك الطروفه اللي كاين اللي متيبغيش هذوك الطروفه ديال الدنجال والفلفله وداكشي. المهم ملي غادي يطيب انتم معايا غادي نشارك معكم النهار كله ان شاء الله. انا تنشوي دابا هانتوما دابا تنشويو الشوا. وحده الحمام، عندي الحمام هانتوما. ها هو قريب دابا، قريب يطيب باش نهبط نحط معاه شي براد ديال اتاي ونعطيهم ياكلوا، عاد من بعد غادي نحط لهم الغدا. حنايا دابا تنعمروا القطبان باش غادي نشويو هاد اللحم هذا. ايوا وميمتي الله يطولها العمر، ها هي جات، شحال حنا نتسناها باش تجي لعندي من شهر واحد وهي في فرنسا، عاد جات، عاد طلق الله السراح. ايوا بعد الحمد لله. هانتوما البنات نشارك معكم داكشي عادي بسيط جدا، ماشي شي مهم، قبلوا على هادشي وصافي. ونتمنى يعجبكم الفيديو، مازال الفيديو طويل، مازال تفرجوا معايا وان شاء الله يعجبكم الفيديو. ها الغدا وجد البنات، هانتوما هو المرقه بالشفرجل وزعلوك وهاد ال dessert وهادشي اللي قسم الله. حنا غادي نتغداو دابا بالصحة والراحة. انا وجدت دابا كاسكروط، غادي نحط لهم كاسكروط دابا. هانتوما البنات كاسكروط متواضع. هانتوما البنات درت الخبز ديال الشعير، تيجي صحي وزوين بزاف بزاف. هانتوما تيجي غزال البنات. غادي نحط لهم دابا يديروا اتاي، براد ديال اتاي. وهاد الكيكه هادي كنت دايرها الصباح، كلاو منها شوية وبقى شوية، غادي نحطوا لهم عاوتاني دابا ونسمن. المهم البنات هادشي اللي وجد دابا، والحريره راها تطيب حتى توجد وغادي نوريها لكم.